السلام عليكم، ازيكم يا احلى متابعين؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض مجموعه من الافكار السهله والبسيطه نقدر ننفذها في البيت بسهوله، كلها بالفوم والفوم جليتر. نعملها بقى سواء نزين بيها الغرفه بتاعه الام والمولود، او كمان افكار ممكن نعملها للسابع. بس المره دي هتكون لولد، لمولود ولد يعني. تمام. اول حاجه بقى اللي هو البدله بتاعه النونه دي. انا هبدا اجيب فوم لونه ازرق او لبني يعني، وهبدا ان انا امشي على الباترون. طبعا الباترونات دي انا نزلها على صفحتي على الفيسبوك وعلى قناه التليجرام، وهسيب لكم اللينك تحت في صندوق الوصف. الباترونات دي انا طبعتها على ورقه 4A، ماشي، على ورقه مقاس 4A عشان يبقى حجمها كبير. خلاص، وهبدا ان انا بقى افرغها بالطريقه دي. تمام، بعد ما فرغتها بقى هبدا انا حابه ان انا اعمل بوبيونه كده. فما فيش الباترون بوبيونه، فانا هبدا ان انا ارسم كده، اثبت ورقه وارسم. انا عملت الحركه دي علشان انا حابه يكون حجمها مناسب لحجم البدله، ما يكونش كبيره قوي ما يكونش صغيره قوي. تمام، فانا ثبت ورقه علشان ارسم الحجم المناسب يعني بالطريقه دي، وهبدا بقى انفذها على فوم جليتر لونه اسود. تمام. هقصها بقى واظبطها بالطريقه دي. تمام، بعد كده بقى جبت خرامة وهبدأ ان انا اقطع كده اجزاء دوائر صغيرة، علشان ازين بيها اللي هي كأنها زراير البدلة. وكمان ده باترون حروف، انا حابة الحروف تبقى صغيرة. فانا هقطع كلمة بوي BOY من الباترون، وهبدأ ان انا افرغها بقى اقصها بالطريقة دي. تمام، بعد كده بقى هجيب فوم جليتر لونه ابيض، وهبدأ ان انا اثبت الحروف بالعكس بالطريقة دي، بالشقلوب يعني. تمام، BOY، وافرغها واقصها بعصاية الشيش طاووق، امشي عليها كده، وبعد كده هبدأ ان انا اقصها. تمام، بعد كده بقى هلزق الاجزاء كلها، واخلي بالي ما احطش شمع كتير علشان يبقى الشكل كده مترتب ومبقاش فيه شمع زيادة اهو. واحاول برضو وانا بحط النقط دي تكون المسافات قد بعضها، فرق المسافات قد بعضها، واشيل بقى طبعا بواقي الشمع واظبط شغلي كده. وبعد كده هلزق بقى كلمة بوي تحت بالطريقة دي. وده كده شكله النهائي. هجيب كمان الببرونة برضو مقاس 4A، طبعها على ورقة مقاس 4A، هفرغها. بعد كده بقى هجيب قطعة فوم لونها لبني او سماوي، وهبدأ ان انا اقص بقى اجزاء الببرونة كده قطعة قطعة. انا كنت حباها لونها ابيض، بس انا بصراحة ما كانش عندي اللون الابيض فاستخدمت اللون السماوي ده اهو. ده الهيكل بتاع الببرونة، هعمله باللون ده. بعد كده بقى الجزء اللي في المنتصف هثبته على فوم جليتر لونه ازرق. تمام، انا حباه يكون جليتر عشان يوضح معايا الشكل اكتر، وهبدأ ان انا اثبته بالشكل ده وهبدأ افرغه. واخر جزء في الببرونة هعمله باللون دوت، هو اقرب لون عندي للون البيج، فانا هعمله باللون ده. تمام.
هبدأ بقى احط الاجزاء كده فوق بعضها والزقها بمسدس الشمع. تمام اهو. وبكده بقى عندي الببرونة. هبدأ بقى اوضح معالمها اكتر بقلم جاف لونه اسود عادي خالص، وهبدأ ان انا اديها كده شوية تفاصيل علشان توضح معايا اكتر بالطريقة دي. امشي بالقلم الاسمر داير ما يدور كده حوالين الببرونة كلها. الفكرة اللي بعد كده بقى دي رجل البيبي. تمام. هبدأ ان انا اقص كده، بس هخلي بالي اقص بمسافة كده حوالين الرجل كلها. تمام. بعد بقى ما قصيتها بالطريقه دي هجيب برضو اللون اللبني زي ما قلت لكم. انا كنت حباه لونه ابيض بس ما كانش عندي اللون الابيض بصراحه، فانا هستخدم اللون السماوي ده. هبدا اثبت الرجل كده بالعكس وامشي عليها بالطريقه دي اهو وافرغها. بعد بقى ما فرغت الجزء اللي هو الكعب دوت والصوابع كل واحده لوحدها، هبدا ان انا اثبتها كده على الفوم جليتر. هقلبها واثبتها على فوم جليتر بالطريقه دي، وهمشي عليها بعصايه شيش طاووق. وهنا بقى هبدأ الاول اثبت الاجزاء اللي انا عايزه الزقها كده كويس عشان اعرف مكانها واثبتها كويس، وبعد كده ابدا الزقها بمسدس الشمع. دي اهم خطوه قبل اللزق علشان الزقها في مكانها مظبوط، ما تبقاش حاجه معوجه او حاجه مش في مكانها. تمام. وده كده شكلها النهائي. اخر حاجه بقى هو حروف البيبي اسمه يامن، فانا بدات ان انا اكبر الحروف على اللابتوب، وبعد كده بدات اشفها لان الطبعه بتطبعها لي صغيره، فانا شفيت الحروف كبرتها الحجم اللي انا عايزاه، وبعد كده بدات ان انا اشفها بالطريقه دي. هبدا ان انا بقى اقصها بالمقص. بعد ما قصيت الحروف كلها هبدا ان انا اجيب فوم جليتر لونه لبني. تمام. وهبدأ ان انا اثبتها بالعكس مش زي ما انا قصاها. هقلب الحرف بالطريقة دي وهبدأ ان انا اقصه اهو. كل الحروف هثبتها وهبدأ ان انا بعصاية الشيش طاووق كده امشي على الحرف. انا هعمل لكم حرف كده قدامكم علشان الطريقة تبقى واضحة بالنسبة لكم اهو. تمام. بعصاية الشيش طاووق وهبدأ ان انا امشي على الحرف بالطريقة دي وهبدأ اقصه. اللمعه اللي فيه من ورا دي بقى علشان هو بقاله عندي فتره فاللزق راح، فبقى دي لمعه كده من ورا. المهم ان انا هبدا ان انا افرغ الشكل بالطريقه دي، وهكمل بقى كل الحروف. طبعا عامله لكم الشكل ده كتجربه لكن انا ما لحقتش اصلا اصور الحروف. تمام. هعمل بقى الحروف كلها بنفس الطريقه، ودي كده الاشكال اللي انا عملتها ولحقت اصورها. وفي اخر الفيديو هسيب لكم صوره للاشكال كلها بعد ما اتعلقت. اتمنى يكون فيديو النهارده عجبكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، ومع السلامه.